دونك كيف ما هضرنا قلنا بان ليسباس سيتير il se courbe كتوقع واحد لا كوربور مزيان. هاد لا كوربور هادي نزيد نحاول نفسرها شويه اكثر. هاد لا كوربور دونك هي اللي كتكري لنا ليسباس نيسيسير دو بلوس ديال ديك لا بلانيت ولا ديك ديال ليطوال ولا ديال اي حاجه، هي اللي كتكري داك ليسباس نيسيسير. نعاودو نفسروها. قلنا في الاول ليسباس سي بوسيبل كيتاوغمونطا، لا بلانيت كتاوغمونطا. كيفاش كتاوغمونطا؟ دونك هذا هو التفسير. مهما كيمكن لها تحمل شي حاجه اكثر من راسها، تاخذ واحد الفوليوم اكثر من ديالها، دونك هي كبيره. يلا ملي غتاخذ واحد الفوليوم اكثر من راسها دونك هي كتكبر، غادي كتزيد. دونك شنو هو اللي مسؤول؟ كيبقى لنا اللي مسؤول شنو هو؟ دونك ربما ليسباس هو اللي كيخليها تكبر، بحال اللي كيابسوربيها كيغونفليها ليسباس كيجبدها مزيان. دونك فهاد الفينومين هادي كنقولوا ان اينشتاين فريمون نجح في التفسير ديال لا غرافيتي. واش من علاقه هادي مع هادي؟ وي هادي هي لا غرافيتي. نورمالمون لا غرافيتي هي هادي لا غرافيتي. دونك كيفاش حنا فاش كنطيحوا حنايا لورسكون طومبون حنايا nous tombons dans la courbure de l'espace-temps. l'espace-temps هو اللي كنطيحوا فيه، هو هذا. لو ما كانش l'espace-temps ما كايناش لي كوربور، ما كايناش بلانيت، يعني ما كاينش غرافيتي. ولكن الغرافيتي كتكون مع البلانيت مع لي زيتوال، وكيكون واحد لا كوربور ديال ليسباس-طون. كل ما كانت لا كوربور كبيره كل ما كتكون لا غرافيتي بزاف، على حسب لا كوربور، على حسب لا غرافيتي، على حسب يعني لا غرافيتي. كيف ما قلنا حنا لا غرافيتي المفهوم ديالها الكلاسيكي هي الجاذبيه فوالا اللي كتساوي 9.8 متر سكوند موان 2 متر بار سكوند 2. وهي في المفهوم ديالها الكوانتيك اللي غادي نهضروا عليها ان شاء الله في لا سيونس الجايه، بان لا غرافيتي هو لا كوربور ديال ليسباس طون. فاش كنلونسيو ان كور وكيطيح لنا من لو هو فيغ لو با، كيطيح il se tend l'espace de courbure في لا كوربور ديال ليسباس طون. مزيان، هذه ان شاء الله تكون مفهومه. وقعت واحد ليكسبيريونس بان فيها هادشي زعما باللي راه جوستيفيي فغي، ما فيهش يعني كلشي بانه فغي شاك بلانيت شاك ايطوال عنده لا كوربور ديال ليسباس طون ديالو، المزايا ديالو الخاصه يعني لي كاركتيرستيك فيزيك ديالو. هذا الكوسموس عجيب. وقع واحد المره واحد الكسوف، فاش وقع واحد الكسوف وداز بلي تيليسكوب شافوا بان لا تراجيكتوار لا لوميير ما مشاش ديريكتومون ريكتيليني يونيفورم، لا مشى وقع واحد لا كوربور على واحد لا بلانيت، وقعت واحد لا كوربور. واو ما يمكنش. حنا كنعرفوا بان الضوء كيمشي ريكتيليني يونيفورم تو دروا من هنا من ا فيغ بي، من ا فيغ بي نيشان. باش كنلونسي واحد البيل، عندنا بيل بالليل غاديين هكا بغينا نطلقوا البيل الضوء هادي، الضوء كيمشي نيشان. عمرك ما كتشوفوا غادي واحد الساعه كيدير ان فيراج وكيكمل، لا كيمشي نيشان. دابا شافوا لي سيونتيفيك شافوا بان داك لوميير ديال ديك ليطوال جا كوربي، ما يمكنش. دونك هادشي كيبين باللي كان جاي نورمالمون كان جاي ريكتيلي. ملي وصل لو شون ديال واحد لا بلانيت لا كوربور ليسباس طون ديالها دار لا كوربور ومشى معاها. شاك بلانيت فرض وجودها على ليسباس طون، جالسه على ليسباس طون. ليسباس طون هو اللي فسرنا قبيله اون دو ديمونسيون، ان ريزو بحال هكا كيبدا كيديفورما من التحت ديال لا بلانيت كاين ديفورماسيون بحال اللي جالسه عليه. مزيان، هادي معلومه هضرنا عليها دابا ديال على ليسباس طون ولا كوربور ولا غرافيتي. دونك لا غرافيتي هي باسكو اون طومب في لا كوربور ديال ليسباس دو طون. حنا كنطيحوا في الزمن، الانجذاب الزمني ماشي الجاذبيه اللي كنعرفوا حنا. نورمالمون فاش كنطيحوا في الزمن، هادي سي بيزار وانما هكا هذا كيبين هكا ليه. مزيان، ندوزو واحد المعلومه واحده اخرى باش نكملوا هذه حنا بدينا فيه. فاش نيطوال واحد ليطوال زعما
كتقرب تموت. كيفاش كتموت ليطوال؟ ليطوال كنا كنعرفو كتموت ايطوال وكتحول الى عدم، ما كاينش، ولكن كيفاش؟ مزيان. ما نساوش بان الخلق كيفاش بدا بيج بانغ، يعني الكون كيفاش تبدا بيج بانغ وبدا كيتسع. احنا هضرنا عليه، هضرنا بان فري لي بلانيت كيتمدوا، كاين برولونغاسيون، كاين تمدد في الفوليوم، كيزداد ليسباس، كيزداد. كيفاش كيزداد؟ بهاد لي كوربور ديال ليسباس طون كيتاتيريو. داكشي الى بحال شي نفاخه وكتنفخ فيها وهي كتمدد. هذاك التمدد هو ليسباس طون. ولكن شكون اللي كينفخ؟ هو ديك لابلانيت اللي كتفرض وجودها تماك، ولا ديك ليطوال. مزيان. فاش كيقرب يموت هاد ليطوال هذا، شنو كيدير؟ كيزيد ابليكي واحد لا فورس اللي هي كتابليكا على ليسباس دو طون، كيولي كيديفورما مزيان ليسباس دو طون. حنا غادي نشوفوه دابا الديفورماسيون كيفاش دايره. نورمالمون ليسباس طون قلنا كيبدا كيديفورمي نورمالمون هكا. هذا كاين هنا شون دو غرافيتي، دونك نو طومبون سور ليسباس دو طون. فاش كيقرب يموت ولا كيموت صافي كيولي واحد لا بوسي كتولي كتدفع فيغ لو با. ديك لا بلانيت اللي هنا كتدفع فيغ لو با لي هاد ليسباس طون، بحال اللي كيدير واحد لو ترو ولا ان بوي. شو كيتسمى هذا؟ كيتسمى ترو نوار. فوالا بوغ لي زيتوال اي لي بلانيت فاش كيموتو بدي ترو نوار. نوار عدم، ما كيبانوش مزيان. كاين نورمالمون كاين دي ترو نوار، هما هادو فاش كيموت ليطوال. فهادي كتفسر لها، هادي كتفسر على غولاتيفيتي جينيرال، هي اللي كتفسرها لنا هادو دي ترو نوار لا غولاتيفيتي جينيرال. وداكشي اللي هضرنا فيه قبيله على غولاتيفيتي ريسترانت، فاش كنقولوا راه كنسافروا بار لو طون، اون فواياج بار لو طون، هادشي هذا كله. شنو كنهضروا على لي ترو فيغ، هما الثقوب الدوديه. يعني كاين ديلاتاسيون دو طون و راكورسيمون دو ليسباس. بحال ياش راهي سي فاسيل، بحال دابا بغيت نمشي من واحد لو بوين ا فيغ لو بوين بي. الثقوب الدوديه يعني لي ترو فيغ. شنو كاين؟ هادي كتوقع، هادي وكتوقع حتى في ليسباس. كتوقع واحد الطي ديالها كيتطوى، ليسباس كيتطوى، وي فوالا، وكيقرب كتولي كتمشي غير من لو ا فيغ بي. وهاد لو شومان هذا كله ما كيدوزش عليه، من لو ا فيغ بي. هادو لي ترو فيغ. ولي ترو نوار هما هادو لي ترو نوار ديال الكوسموس كيفاش كيتسالاو. هادي يعني شو سبحان الله كيف ما هادشي العلم كيبين بان الكون الكوسموس بدا بيج بانغ، تمدد الكون. هادشي هما النظريات هما ديال لا غولاتيفيتي جينيرال اللي كتبين هادشي هذا ديال اينشتاين. كيوقع واحد التمدد بسبب ليسباس دو طون. ليسباس دو طون هو ديك لا فورس هذيك اللي كتمدد. ومازال شي حوايج اخرين ما مفهومينش صراحه. ومن بعد فاش كيموت كيرجع في دي ترو نوار. سبحان الله العلي العظيم. دونك شنو كنستنتجو حنا هنايا؟ كنستنتجو بان هادشي يعني شي سبحان الله هذا مذكور في القرآن الكريم. يعني هذا كيتسمى الإعجاز العلمي في القرآن. واخا نخرجوا بواحد ريزومي ديال هادشي كامل. في الاول عرفنا حنايا كان ضروري خصنا نعرفوا لو موند ماكروسكوبيك ولا موند ميكروسكوبيك باش نعرفوا نفرقوا بيناتهم. لا فيزيك كلاسيك ولا لا ميكانيك، ماشي لا فيزيك اون جينيرال، هادي غير لا ميكانيك. لا ميكانيك كلاسيك لا فيزيك عرفناها ودزنا بغينا ندوزو لا ميكانيك كوانتيك. مي قبل ما ندوزو لا ميكانيك كوانتيك ماشي حيت صعيبه بزاف، خصنا ضروري نتعرفوا على لا غولاتيفيتي ريسترانت ولا غولاتيفيتي جينيرال. يعني ماشي حيت ضروري لا ميكانيك كوانتيك غنعرفوها بسبب هذا لا غولاتيفيتي، لا، ولكن كاين دي نوسيون اللي خصنا نكونوا عارفينهم في لا غولاتيفيتي باش نخدموا بهم لا ميكانيك كوانتيك. و ان شاء الله الرحمن الرحيم لا سيونس الجايه غادي ندخلوا نهضروا شويه فيها على لا ميكانيك كوانتيك، وواحد لو موند اللي هو فاسيل ماشي بحال هكا يعني بيزار وهادي وفي شي حوايج اللي ما عارفينهمش اول مره كنسمعوا بهم. هادي لا بالعكس، شي حوايج اللي ابليكابل في لافي ديالنا في الدومين اندستري بزاف الحوايج.
لا ميكانيك كوانتيك مشات بعيد بزاف في العلم ديالها، غادي نهضروا عليها، غادي نشوفوا حتى هما لي زيتاب ديالها كيف ما هكا شابيتر بشابيتر، غادي ان شاء الله نهضروا عليهم مزيان باش تبان لا ميكانيك كوانتيك حتى هي مهمه بزاف في الحياه، سورتو دابا في الدومين ديال الميديسين، في الدومين ديال الانفورماتيك، الدومين ديال لوبتيك، تقريبا جميع لي دومين كتابليكا. دابا هي هذيك نخرجوا بواحد الريزومي بان سبحان الله العلي العظيم، les apparences sont toujours trompeuses. مزيان. دونك استنتجنا بان لو متر سي با دان متر، لا سكوند سي بلو اون سكوند، كاين موديفيكاسيون، شي حاجه ماشي هي هذيك. الحقيقه ما كنعرفوهاش، حنا كنعيشو الماضي ديالنا، يعني ماشي الماضي وانما واحد ليبسيلون زيرو من الماضي، شي حاجه قليله بزاف. فاش كنشوف فاش كنهضروا مع شي واحد ولا هادي راه ماضي هذاك، الحاضر ما كنعيشوش. يا ما شاء الله الرحمن الرحيم. شكرا بزاف اللي سمعتوا لي، عطيتوني وقتكم بعدا، شكرا بزاف لكم كاملين صحابي. اللي عجبو هادشي هذا، يعني انا غادي ان شاء الله غادي نديرو في يوتيوب، يخلي لي ان كومونتير، اللي ما تفهمتلوش شي حاجه يقولها لي، يكتب لي ان كومونتير وانا نحاول الا عرفت كيفاش نفسر، ما عرفتش يعني انا ماشي ان سبيسياليست، انا غير بغيت ندير هذه يعني من باب نهضروا شي حاجه علميه احسن، ما عرفناش نسولو فيها ماشي عيب. اللي ما عجبوش هادشي كامل ما كاين حتى مشكل، انا كنهضر هادشي هذا يعني غير بالنسبه للناس اللي باغيين يهتموا بهاد المسائل هذه العلميه وباغيين يعرفوا، ما فيها باس نوصلوا معلومات لبعضياتنا، واللي بغى يفيدني بشي حاجه مرحبا به، ولا قد عرفتي يفيدنا بشي حاجه كاين حتى مشكل. سيدنا شكرا بزاف على الاستماع، وان شاء الله في لا سيونس الجايه غنهضروا على ميكانيك كوانتيك، وموراها غنهضروا عاوتاني على دوطخ شوز بزاف ديال الحوايج، غنهضروا على الترموديناميك، نهضروا على لوبتيك جينيرال، نهضروا على الترانسفير تيرميك، نهضروا على بزاف لي ميكانيك اوسي، نهضروا على بزاف ديال الحوايج ان شاء الله. يلا شكرا بزاف والله يعاونكم وسمحوا لي، بسلامه.